السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم ليكونوميست ماروكان. كما قلنا في الحصه الماضيه ومن بعد ما درنا ليكزيرسيس نيميرو 1 في فون دو رولمون نورماتيف. دونك في هاد لا سيونس ديالي ان شاء الله غادي نديرو ليكزيرسيس نيميرو 2 باش نساليو هاد الشابيتر هذا ديال فون دو رولمون نورماتيف. دونك على بركه الله نشوفو لي دوني ديال ليكزيرسيس ديالنا اللي هما هادو. دونك هنا قال لك سيدي: L'entreprise Segma est une entreprise industrielle spécialisée dans la production et la commercialisation des produits alimentaires. Donc, au titre de l'année 2018, il vous communique les renseignements suivants relatifs à son activité. Donc, je nomme des renseignements relatifs à l'activité de la société ou de l'entreprise Segma. L'entreprise envisage réaliser un chiffre d'affaires hors taxe اللي هو 6,5 دونك سواء اون برودكسيون انيويل، يعني بواحد لا برودكسيون انيويل اللي خصها تكون 10,000 يونيتي فوندابل ب 650 درهم شاكين. دونك هادو كوم دي بريفيزيون، هادو سون دي بريفيزيون باش انهم يرياليزيو هادو الشيفر دافير ديال 6,500,000. دونك خصهم يديروا لا برودكسيون انيويل ديال واحد 10,000 يونيتي اللي غادي تباع ب 650 درهم اليونيتي الوحده. دونك هنا لو كو دو روفيان كوريسبوندون ا سو شيفر دافير استيمي كوم سوي. دونك شنو هو لو كو دو روفيان ديال هاد لو شيفر دافير هذا؟ عندنا لو كو دو برودكسيون، عندنا لي شارج فاريابل لي شارج فيكس. عندنا لي شارج فاريابل، هنا عندنا لا ماتير بريمير 130 درهم اور تاكس، عندك لا مان دوفر ديالك 80 درهم، عندك لي شارج سوسيال 16 درهم، اي لي زوتر شارج 10 درهم اور تاكس. بالنسبه لي شارج فيكس عندنا لي سالير اللي هما 700,000 درهم، عندنا لي شارج سوسيال اللي هما 120,000 درهم، وعندنا لي زوتر شارج اللي هما 150,000 درهم اور تاكس، وعندنا لي زامورتيسمون اللي هما 190,000 درهم. دونك هذا لو كو دو برودكسيون، هادو هما لي شارج اللي كيدخلوا في الكو دو برودكسيون. بالنسبه لو كو دو ديستريبيسيون، لو كو دو ديستريبيسيون حتى هو فيه دي شارج فاريابل ودي شارج فيكس. بالنسبه لي شارج فاريابل عندنا لا مان دوفر ديريكت اللي 15 درهم، عندنا لي شارج سوسيال 6 دراهم، ولي زوتر شارج 5 دراهم اور تاكس. بالنسبه لي شارج فيكس هي 30,000 درهم، لي شارج سوسيال 10,000 درهم، لي زوتر شارج 5,000 درهم اور تاكس، ولي زامورتيسمون 12,000 درهم. دونك هذا لو كو دو برودكسيون، هذا لو كو دو ديستريبيسيون. باش نشوفوا من بعد لو كو دو روفيان شنو هو. دونك لي زانفورماسيون كومبليمونتير اللي عطاوك هنا، قالك لو ديلي موين دو ستوكاج بالنسبه لا ماتير بريمير هو 25 يوم، وبالنسبه للبرودوي فيني هو 20 يوم. وقالك لي كليون بيون كيفاش غادي يخلصوا 20% او كونطون، 40% من بعد 30 يوم، اي لو ريست دون 60 جور من بعد 60 يوم. بالنسبه لي فورنيسور كيفاش غنخلصوهم؟ قالك لي فورنيسور هنا سون بايبل 30% من بعد 30 يوم، ولو ريست من بعد 60 يوم، يعني من بعد شهرين. بالنسبه لي فورنيسور دي زوتر شارج سون بايبل قالك 15 يوم فان دو موا، يعني لي فورنيسور دي زوتر شارج كيتخلصوا هنا 15 جور فان دو موا. بالنسبه لي سالير سون بايبل قالك في لو 3 دو موا سويفون، ماشي لا فان دو موا، دونك حتى لو 3 ديال لو موا سويفون. بالنسبه لي شارج سوسيال غادي يتخلصوا حتى لو 8 دو موا سويفون. دونك لو طو ديال التافيه هنايا شحال هو 20% بالنسبه لي فونت دو برودوي فيني اي لي زاشا دو ماتير بريمير، و 14% بالنسبه لي زوتر شارج. بالنسبه للتافيه هنايا سمحوا لي، بالنسبه للتافيه قال لك هنا لا تافيه اي بايابل لو 20 دو موا سويفون. دونك لو 20 دو موا سويفون. بالنسبه لو طرافاي افير هو شنو هو نكالكوليو لو فون دو رولمون نورماتيف اون جور اون فالور اي اون بورسونتاج دو شيفر دافير. يعني خصنا نكالكوليو هذا الفون دو رولمون يعني بالايام، لو نومبر دو جور. خصنا نكالكوليوه اون فالور يعني شحال القيمه ديالو اللي كوريسبوندونط لهاد العدد ديال الايام، وخصنا نكالكوليو لو بورسونتاج ديال هاد الفون دو رولمون نورماتيف بارابور لو شيفر دافير. دونك انا ما غاديش نشوف معكم لا كوريكسيون، دونك غادي تصوبوا لي زيكزيرسيس بوحدكم وحتى تشوفوا راسكم واختبروا راسكم، عاد شوفوا لا كوريكسيون بطبيعه الحال كما مولفين كنديروا بالنسبه لي زيكزيرسيس ديال لا فان دو شاك شابيتر. دونك في لا بروشين سيونس ان شاء الله غادي ندخلوا شابيتر جديد اللي هو لو شوا دي انفستيسمون. دونك شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم، والسلام عليكم.